السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ رب كلكم تكونوا بخير. احنا النهاردة هنعمل فراخ الكنتاكي بطريقة حلوة جدا، وكمان هنخزنها في الفريزر. طبعا المدارس داخلة علينا، وكمان في ناس كتيرة جدا بتكون مع ولادها في قلب الدروس، فبتبقى مستعجلة، فبتبقى عايزة تيجي تطلع حاجة وتعملها على طول. هنا هو احنا مسكنا الفرخة بتاعتنا، هي حجمها كان كيلو 100 جرام، ويا ريت يا جماعة ما نجيبش الفرخة اكبر من كده. التتبيلة بتاعتنا كانت عبارة عن ايه؟ بصل بودرة، توم بودرة، بابريكا، السبع بهارات الفراخ، وهنحط كمان كوباية من الدقيق، ونص كوباية من النشا، وربع كوباية من دقيق الذرة، وكمان نحط دبس رمان وصويا صوص، وهنقلبها بالمية عادي جدا، وهننقع فيها الفراخ لمدة يومين بالطريقة دي. وبعد كده هنطلع بقى الفراخ زي ما انتم شايفين، ونحطها في طبق على جنب، لاننا الخلطة ديت هحتاجها تاني. هنمسك دلوقتي الفراخ بتاعتنا هنطلعها. احنا مقطعين الفرخة بتاعتنا على 12 قطعة، طبعا حجمها حلو جدا. في ناس طبعا متعودة انها تسلق الفراخ قبل ما تعملها في التتبيلة بتاعت الكنتاكي اللي احنا هنعملها دلوقتي، بس طبعا هي الطريقة الصحيحة بتاعتها ان الفراخ ما بتبقاش مسلوقة. بنبقى مسخنين الزيت كويس جدا، وبعد كده ننزل فيها الفراخ، واول ما تاخد صدمة في قلب الزيت بنروح موطين النار على درجة حرارة متوسطة، وبتستوي حلو جدا. دي طبعا الخلطة بتاعتنا اللي احنا هنحتاجها، اللي احنا قلنا عملناها بطريقة حلوة جدا، وكان طعمها حلو جدا وهائل. هنا بقى المواد الجافة بتاعتنا عبارة عن كوباية ونص من الدقيق، وكوباية من دقيق الذرة او الفيجيتار، وكمان كوباية من النشا، وهننزل عليها بالبهارات بتاعتنا اللي هي نفس البهارات اللي احنا حطيناها في التتبيله، اللي هو البصل البودره والثوم البودره والبابريكا والفلفل الاسمر والكزبره والسبع بهارات. بس طبعا مش هنحط لا دبس رمان ولا هنحط صويا صوص. هنبتدي نقلب الخليط ده كله مع بعضيه بالطريقه ديت، علشان خاطر ندمج كل المكونات مع بعضها. الخلطه دي حلوه جدا يا بنات، اعتمدوها في اي حاجة هتحملوها زي الكنتاكي او الاستريبس، بجد تبقى طالعة تحفة جدا. في جناحات بقى، في الدبابيس عايزين تعملوها فرخة كاملة زي ما انا ما عملتها كده، مفيش اي مشكلة. اما دلوقتي احنا هناخد قطعة من الفرخة وهنجمدها كويس جدا في قلب الخلطة ديت، وبعد كده هنيجي في الخلطة اللي احنا عملناها اللي هي بتاعت التتبيلة بتاعت الفراخ، وهنحطها فيها. في بعض الشيفات بيعملوها بالمية، بس انا بدل كده عندي خلطة زيادة، فانا استغلت طبعا الموضوع ديت، عشان كده طلع معايا القطعة حلوة جدا، وطلع معايا بتقرمش قوي. حابة ان انت تعملي الخطوة بتاعت الدقيق مرة واحدة بس، مفيش مشكلة زي ما انا ما عملتها. حابة تعمليها خطوتين عشان تخلي الكفر اللي بره يعني تقيل شوية، مفيش اي مشكلة. بس انا بالنسبه لي بحب ان انا اعملها خطوه واحده بس، ما بحبش اعملها مرتين زي ما انتم شايفين. بنحط مره في الدقيق، وبعد كده في الخلطه بتاعتنا او الميه على حسب ما انتي محبه، وبعد كده برجعها تاني في الدقيق. هي مره واحده بس، ما بحطهاش تاني. لو انتي حابه تطلعيها من الدقيق تحطيها في الخلطه وترجعيها الدقيق تاني، وتحطيها في الخلطه وترجعيها في الدقيق تاني، برضو مفيش اي مشكله، لو انتي عايزه القفر بتاعها يكون سميك شويه من بره. انا عن نفسي مستكفيه جدا بالقفر علشان كمان بحس ان هي بتستوي معايا اسرع، وبتكون طعمها حلو جدا، وبيبقى طعم اللحم لسه طري، وما ناكلش كده نحس ان احنا بناكل قفر بس من بره. في الاول ابتدي طبعا ان احنا زي ما قلت لكم بنبتدي ان احنا هنعمل الفرخة كلها. اللي حابة طبعا تقليها على طول مفيش اي مشكلة خالص، هتحطها بس في الفريزر حوالي نص ساعة، وبعد كده هتطلع على زيت سخن عميق وتبتدي تقلي. بس احنا زي ما قلنا احنا الفيديو بتاعنا كله علشان خاطر احنا عايزين نخزن شوية حاجات قبل دخول المدارس. ان شاء الله باذن الله في الفيديو القادم هنبتدي ان احنا هنعمل الكفته، وهنعمل الحواوشي، وهنعمل حاجات موفره جدا وحلوه قوي، عشان خاطر الامهات اللي بتفضل مع اولادها طول اليوم في الدروس والمدرسه، وبتيجي طبعا بتبقى عايزه تعمل حاجات خفيفه وسريعه. زي ما انتم شايفين كده احنا خلاص قربنا نخلص الفرخه بتاعتنا.
ما خدتش معانا وقت خالص ودبناها، وسعرها ما كلفنيش 150 جنيه. تمام. طبعا الوجبة كاملة بره بتبقى 12 قطعة بس، بتبقى طبعا قطعتها صغيرة، ما بتبقاش نفس النظام اللي احنا عاملينه كده او نفس الحجم. طبعا حجمها يعني سعرها معدي 185 و190 جنيه، فاحنا ليه نعملها كده وهي دي ما كلفتناش برضو حاجة جامدة جدا، لان الفرخة صغيرة برضو زي ما انا ما قلت لكم. هنا كده خلاص خلصنا الفراخ بتاعتنا ودخلناها كمان التبريد يوم كامل. كده بقى نقدر ان احنا نخزنها زي ما انتم عايزين، تخزنوها في اكياس بلاستيك ما فيش مشكله، اكياس خزين، عايزين ترصوها في اطباق فويل على حسب طبعا ما انتوا عايزين تخزنوها، على حسب افراد الاسره. هنا طبعا حاجه انا غلطت فيها ان انا ما دهنتش الصينيه بتاعتي زيت، ويا ريت تعملوا انتوا طبعا، يا ريت انتوا تعملوا الخطوه دي ان انتوا تدهنوا الصينيه واي حاجه زيت. واللي وصل بقى معايا لغايه هنا وعجبته الطريقه بتاعتي ما ينساش بقى يدعمني بلايك، واللي مش مشترك عندي يعمل عندي اشتراك. ومن الفيديو دوت للفيديو الجاي هسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.